خدمتك يلعبوا على ال moral. وهيا ما عندك وين تسكيبيا، هيا حكمك نهار تيدي. شكون انت؟ انا انوش المافيا الامريكاني، انا هو الفور. من المعروف الأسطورة أنها حكاية خيالية ولا لا؟ لا مشاهدينا الكرام، بصح ضيفنا في حلقة اليوم إنسان ماهوش عادي، يقول على روحه أنا هو الأسطورة. معليش يا سيدي، راك أسطورة، بين لنا برك. هذا ما كان. Oh yeah, yeah, okay. Okay. يا حافظ يا ستار. الخير ربي يهديك من طريق يديك، انا بالرب ديال تيريكس مع العربي حلو ودنيك بركة ما تعملش كيما ديك يا. مراكش مليح انت، مراكش مليح، غادي نوصيك خويا بالاولى بركة ما تلعب فيها بيها. المهم راني شايع وانا number 1، هذاك هو الصح. تما تهضر ولا ما تهضرش انا هو الأسطورة. دوك ما نعرف الى هاد البنادم هو اللي راهم لاشي ولا حنا ما رانا فاهمين والو. راهو معنا اليوم نجم كبير، نجم الهيب هوب الامريكاني، راهو معنا النوش مافيا لاول مرة في شاشات التلفزيون. مرحبا به. والله شرف كبير ليا وقيمتوني برشا كما يقولوا. برشا برشا يا مدلل، حبك على قلبي تسلل، من عيني لو ردت تروح. كنت متوقعها هذا، كنت متوقعها. تتعلل انا حبي لك برشا. نشكر الاستضافة من طاقم النهار. يعجز اللسان عن التعبير. هذه راه معنا ايضا الزميل والاعلامي اسلام عريس. مرحبا بك. الله يسلمك خويا، ومرحبا ثاني بالاخ انوش مافيا معنا. انوش مافيا، كيفاش حتى بديت تغني؟ انا الراب ماشي انا خيرته، هو خيرته. لان ال rappeur هو يروح للراب كيما هادو les rappeurs اللي راهم يميتريزو راب، ما راهمش يحطوا راب نيشان parce que هما راحوا لل rap. من الراب انا شكون خير. par exemple هذوما من les rappeurs هذوما؟ هما بدون ذكر الاسماء هما rappeur معليش نقولوا des rappeurs، اسمها des rappeurs من le monde. يعني حبيت نعرف انوش مافيا وين يكلاسي روحو بين هاد الفنانين؟ كلاسي من الاولى معاهم نيشان، parce que انا هنا مازلت في l'Algérie. مع من يعني؟ شكون هادو؟ كيما ايمينام، كيما ايس هود، كيما تويستا. وين صار الاسم هذا انوش مافيا؟ وهذا انوش مافيا، هادو اسم انوش مافيا تناقض، قال لك ما قدش تجي انوش مع مافيا، mais دوك نفهمك على انوش ومافيا. قبل ما نشهر كاع، انوش سموها لي بابيشات والاطفال صغار parce que شباب artiste، ومافيا سميتها روحي، هو style تاعي في الفنون القتالية، كيوكوشيكاي، موان تاي، كيك بوكسينغ، street fight، كراف ماغا. والحمد لله الشيخ اللي علمني هو علاوه محمد. يعني انوش، كي شفت روحك شباب؟ شباب artiste الحمد لله، وجهي منور. الله يبارك. بابيشات قبل ما يشيع كيلقوني هكا انوش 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 ولا اطفال صغار، زدتها مافيا باللي حنا في الوسط الجزائري تاعنا كيشوفوا واحد باهي لابس خايبة نحقروه بالعين. شو انا نتريني الفنون القتالية en même temps لصقت انوش مع مافيا، بصح مافيا ما نقصدش بها باللي la drogue والسلاح والشراب، الفنون القتالية. parce que jamais شربت و jamais كميت الحمد لله، وربي يعافي كاع الشبيبة تاعنا. انوش مافيا الناس حابين يعرفوا est-ce que انوش مافيا متزوج؟ لا لست متزوج. وعلاش يعني؟ لا. مرتبط؟ لا. والو. والله ما عرفولكش قيمتك. mais معليش يجي الوقت، parce que حنا في ديزاد، كما انوش مافيا راهم يشوفوا فيه يخدم في ال campus، يخلص ويصوميك شغل حاجة طايحة. ثم الحاجة اللي غادي نزيدها كي نخرج ان شاء الله، وناوي ان شاء الله ندير شركة باسمي ونعاون هادو رابورات اللي هنا اللي ما عطاوهمش الفرصة، وشركه سموها ان شاء الله مينو ريكورد. مينو هو اسم القط اللي مات. parce que على بالي علاه تضحك، parce que نقول قيموا الحيوانات، mais حنا العرب نشوفوا الحيوان كشغل حاجة هذا هو ال système تاع الاخر. ترد ولا ما ترد فيش، تحكي ولا ما تحكيش، ريبوندي ولا ما تريبونديش، تبكي ولا ما تبكيش، كاع ما نديكش، تجي القوات الخاصة وما تخلعنيش، عشق الضفادع وما ديرونجينيش، تحية كليه ولا كنت مديها، عرس نغني قرع في وهران باهيه، زرعت الانوش مافيا من اللي خديتك روحت 60 داهية، لعبتها مع حله بزاهيه. Mais انت ماشي normal، اسمح لي. انك تقعد دير بزاف اصوات، دير بر، دير. كيما هذه ال style هذا تاع la vidéo، قلت لك من الاولى انايا لعبتها باللي انا نكون تحريشه، parce que كي تهضر الصح ما تشيع. C'est pour ça كريت لهم دي اللبسه باش parce que الشعب يبغي يضحك على واحد. لا، هذا هو كيما نقولوا ال style اللي كريته، بصح دروك راني بشخصية انوش مافيا الحقيقية نيشان، يعني هذا كان تبهليل بالبديه كيما نقولوا باش طاحوا في الفخ. يعني معليش، بصح انت انك ما تنكرش انه هذاك دخل في style بر وجماعتها. بر هادو قلت لك style اللي خدموا بفيوتشر. احنا ماذا بينا تقدر تجيب لنا وحده؟ احنا ماذا بينا تجيب لنا قبل التسجيل اللي عطيتني quelques extraits قبل ما يلحق الاسلام، ماذا بيا تعطينا quelques extraits تاع هذوك اللي تقدر بر وعائلته. هذه فيوتشر، هذه بر هم الزوق في الراب، هذه ما يميتريزوهاش كاع les rappeurs، يميتروها les rappeurs ماشي كاع اللي كيما نقولوا شغل زواق بر oh yeah okay. يخاه. الزوق هو اللي يطيب لنا الراب، ماشي كيما نقولوا ملي تبدا الراب وانت غير بلا هاد الزوق تسمى. سما هادو ما مش عليا ولا؟ كيفاه؟ هادو بر okay. هذه بر ماشي تاعي، تاع فيوتشر. انا هنايا يا yeah oh yeah، هادو كلمات هادو معروفين. كي انت غادي تخرج كلمات من عندك؟ ما خرجتش انوش مافيا، كي ما خرجتش انوش مافيا تقدر تخرج بر، كي ما خرجتش الضفادع تقدر تخرج. بصح كاين صوالح غادي نكريهم بصح ما نقدش نخرجهم يعني. ما انت انا شخصيا طحت من قلبي، سمعت بلي كوبيتها، سرقتها. هذيك تبقى عندك، هذه ماشي حاجة اللي تكوبيا، parce que هادوك شغل الزواق في الراب. انا ما نهضرش نطبق، parce que الهضرة ترى كيما commentaire فيسبوك. بهذا المستوى هذا الاخر. إيه. انا لو كان تولي لي، انا لو كان زعما جيت حاكم الراب في الجزائر، راه نهضر على المغنيين les rappeurs في الجزائر، ما نكلاسيكش مع 100 الاولين، ما نكلاسيكش. اليوتيوب والفيسبوك هو اللي يقرر. هذه هضره برك. ça fait grand plaisir. ما plaisir ما والو. عندك ضربهم بوحده للضفادع. يا ربي يهديك ما طريق يديك، انا بالراب ديال نتيريكس مع العربي حلو ودنيك، بركة ما تعملش كيما ديك. يا انت هنا راك تتنوفق، ماكش تهضر ليش. لا لا، مانيش نتنوفق. تتنوفق. لا لا، راني نهضر في الصح. انا لو كان راني نتنوفق، انا من صفاتي ما عنديش النفاق. معليش، انا لو كان راني نتنوفق مانيش نقولها لك في وجهك. راك تنوفق يا خو يا خو. شايف كيفاش؟ انا راني نقولها لك في وجهك، ما يعجبنيش يا خو، ما يعجبنيش. ما عندوش niveau، ما عندوش. انت ما تعجبنيش، انت انا ما نعجبكش. كاين بابيشات برشا نعجبهم، كاين معجبين برشا نعجبهم، تسمى رايك ما يهمنيش. راك تيري كابوس تاع ما كيما تيريت عليا balle وانا لابس les gilets pare-balles، تسمى ما قصنيش. وكيفاش ندير باش نقيسك؟ ما تبقاش تقيسني، parce que ال corps poids تاعي ثقيل على البوا تاعك. انا في الوزن الثقيل وانت مازال débutant. الله اكبر. تسمى حياتك وما تشوف روحك professionnel. كيما تحب. عاد ما تخافش، ايمينام خير منا. نحترمه، بصح واحد اخر rappeur في DZ ما نحترمهش، ما نعطيش قيمه، بصح ايمينام نحترمه. في الجزائر كاع خير منك. عندك انت. ماشي كاع بالك تكلاسي بالك رقم 5 ولا 4 في الجزائر. انا الاول. في العالم تاع امريكان يزيد يقول برشا درويش. نحكموك شي واحد هكذايا في الشارع ولا نقولوا له زعما بين بوبا وانوش مافيا، شكون غادي يخير بوبا؟ parce que علاه يخير بوبا؟ parce que فين الشعب يحقر بالعين، parce que انوش مافيا مازال في l'Algérie، c'est pour ça خير بوبا. بصح انوش مافيا غادي كيطلع الامريكان يولي غادي anglais ويدير كشغل succès كبير، غادي يقول لك انوش مافيا. وكنت متوقعها، هذا كنت متوقعها. المصباح وانا نقول لك هكذا وهكذا، باك وعلاش؟ علاش؟ نفهموا ولا نفهموا؟ كما حبيت. parce que اليوم انا دايرين لك caméra cachée على بالك. انوش مافيا نجم الهيب هوب الامريكاني، اسمح لي ياسين واسلام وانا تاني اللي كريتيكيو فيك نديرو لهم كمامه، لازم تطير بالهيب هوب كي الحمامة وتطلع العلالي وتروح بعيد يا دلالي. okay بر للضفادع. وانا كريت ال style تاعي هذا باش واش ما هذه زعما شغل الضفادع نقطعهم بزوج شغل، هذا هو style، كل واحد وعنده لقطة في الراب. نتمنى ان شاء الله انا دروك انا راني شايع، كاين اللي بالك عنده صوالح ما اكثر مني mais ما جاتش الفرصة باش يولي كيما انا، بصح mais ثقة بنفسك باش تجيك الفرصة هذه حتى ولو معاونك. يعطيك الصحة ان شاء الله. برك صحة فطوركم. صحة فطوركم ان شاء الله، وعيد مبارك ان شاء الله. صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. صحيت. يعطيك الصحة. اسمح لي، انا هو الاسطورة. انايا درت النية في صحابي، يما درت النية في حبابي، عرضوني وداروا عليا ضاق قلبي، ياسين واسلام يما هم سبابي، وهيا يا خويا وعرفت اسمك.